السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غادي ان شاء الله نكملوا لي زيكزارسيس ديالنا. دونك حنا في سيري 1 دابا اكزارسيس 2. دونك اكزارسيس 2 عندنا هنايا واحد تريونغل شارج ريبارتي ودي لتحت دو زابوي سامبل. لا شارج ريبارتي Q ايكال 7 نيوتن بار متر لا لونغور 800 متر لو سونس هو هذا. دونك اول حاجه خصنا نحسبوا لا شارج كونسونطري غون Q. غون Q est égal Q fois L sur 2. دونك Q شحال هي 8 على جوج. دونك 8 شحال 72 قسم على جوج، دونك كتجيك 36 كيلو نيوتن. دونك هي لا شارج كونسونطري غون Q. خصني نبريزونتيها، دونك خصني نحسب بوتي A بوتي B. دونك لا ديستونس بوتي A ايكال هي الثلث ولا الثلثين. هنا دابا نزيد نبريزونتيها. دونك انا بوتي A عندي الحق نسميها ديال بوتي A اللي تكون لنا لهنا ولا نسميها اللي تكون لنا لهنا. جو بريفير تسميها حدا لو بوان غون A. غون A سميها بوتي A، غون B بوتي B. دونك بوتي A هي اللي تكون الثلثين دابا بحال تقلبوا لنا حتى التريونغل جاي معكوس، وبوتي B هي الثلث. دونك بوتي A شحال كتساوي لنا؟ L بوتي B. باش ما ندوخكم شحال بوتي B شحال كتساوي لنا؟ L sur 3 و بوتي A جوج فوا L sur 3. دونك شحال بوتي B؟ L شحال 8 على 3 متر. انت درتها بالفاصله، انت تجيك 8 على 3 تجيك 2.66 67. ما تماجوريش خليها بالكسر، جو بريفير تخليها بالكسر باش تخرج بيان بريس. بوتي B ايكال 8 على 3. دونك A بوتي A شحال؟ جوج فوا L فوا 8 على 3. دونك شحال كتساوي لنا بوتي A؟ جوج 8 16 على 3. دونك كتجيك 5.33. المهم خليها 16 على 3 باش تخرج لك بيان بريس، باش تخرج حتى بالفيريفيكاسيون كتخرج لك. دونك هنايا غادي نبريزونطيها دابا. نجي هنا عندك 8 على 3، دونك تقريبا من هنا la charge concentrée grand Q est égale à 36 kN. Donc من هنا لهنا شحال 8 على 3 متر. دونك من هنا لهنا شحال 16 على 3 متر. إلا جمعتيهم غتجيك 8 متر. دونك شنو بقى؟ نبقى نحسب دابا رياكسيون دابوي. مزيان، نحسبو لي رياكسيون دابوي. Sigma des forces par rapport à un dx là, là je me fais un appui double, un appui simple. Donc sigma des forces par rapport à soit un dy A ou un dy A. Donc le point H, le point A, un dy A, je m'attache, égale 0, implique donc la charge concentrée grand Q radiane A. Donc, radial axe de sens il y a moins Q fois stage à la 3 plus حيت هنايا كتبريزونتي نتايا هنايا R A Y، هنا كتبريزونتي عاوتاني R B Y حيت عندك A بويسان مكاينش R B X. دونك بلس R B Y فواياش فوا شحال؟ فوا 8 إيكال 0. امبليك بأن ناقص شحال 39 فوا 16 على 3 بلس ار بي إيكغيك فوا 8 إيكال 0. امبليك بأن دونك 39 16 على 3 شحال جاتك 192. دونك ناقص 192 plus R BY fois 8 égale 0 implique que R BY est égal 192 ناقص الزائد 192 sur 8. donc 192 قسم على 8 تجيك 24 كيلو نيوتن. انت خرجتي لي R BY. دونك شنو بقات لنا؟ بقات لنا R Y. غنمسح لكم هاد البارتي هادي. بقاتنا ياش؟ بقاتنا ار اي كريك.
سي تري سامبل ار اي شنو نديرو سيغما دي فورس بارابور ا y بوان بي باش نخرجو في ار اي ايغال 0 امبليك بان شارج كونسونطري غادي نفس لو سونس غادي عندي دونك بليس بحال درتي بليس بحال ما درتيهاش بحال كي فواياج 8 على 3 ياك ها موان ار اي حيت غادي في عكس لو سونس فوا 8 ايغال 0 امبليك بان 36 فوا 8 على 3 دونك بلس باردون موان ار اي فوا 8 ايغال 0 امبليك بان 36 في 8 على 3 دونك 36 نضربها في 8 على 3 غادي تجيك 96 موان ار اي فوا 8 ايغال 0 نكمل لكم هنايا دونك امبليك بان موان ار اي ايغال ناقص 96 على 8 ديتها الطرف الاخر موان مع موان تمشي دونك امبليك بان ار اي ايغال شحال قسمها على 8 96 كتجي 12 كيلو نيوتن دونك غنتخرج شي ار اي شنو بقات لنا فيريفيكاسيون باش نعرف راسي واش داكشي عندي صحيح ولا غلط فيريفيكاسيون اللي اوبليغاتوار ديرها في كونترول ولا في ليكزامان كدير سيغما دي فورس بارابور ا اي ايغال 0 امبليك ما كتسميش واش البوان ا ولا بوان بي نون كديري اي وصافي امبليك بان شحال ار اي ياك كتبليس طالع الفوق موان غون كيو بلس ار بي اي ايغال 0 في لي زوطخ اكزيست اللي غادي نشوفو ار اي اذا كانت موان بقاك خارجه نيجاتيف كدير ار اي وكتعوضها خرجت ار اي كتساوي مثلا ناقص 12 غدير ناقص 12 هنا خرجت بعد ناقص كي هو دا لتحت وكي خارجه بوزيتيف غدير ناقص ولا كضربها في الزايد ديالها احنا نشوفو ان شاء الله في زوطخ اكزيست امبليك بان ار اي شحال خرجت لنا ار اي خرجت لنا 12 موان غون كيو 39 بلس شحال خرجت لنا 96 غازير امبليك بان 12 موان 36 بلس 96 باردون خرجت لنا ماشي 96 خرجت لنا 72 خرجت لنا 12 موان 36 بلس 72 باردون 96 قسمة على 8 دونك تجيك 196 قسمة على 8 نو ماشي 196 دونك شحال كنا حسبنا داك ار بي كريك شحال خرجت لنا ار بي كريك دونك كتجيك كضربها كدير عين انا حسبوها نديرو 16 على 3 مضروبة في 36 هي 92 قسمة على 8 جاتك 24 دونك 24 باردون 24 دونك 24 دونك هي 12 ناقص 36 بلس 24 0 ايكال 0 سي فيريفي صافي انا فيريفيتي انا راه صحيح صافي هنايا كتكون ساليتي ليكزارسيس ديالك حسبتي لا شارج كونسونطري بون كي لي ديستونس ديالك حسبتي رياكسيون دابوي ار اي بي عندك دو زابوي سامبل ودرتي فيريفيكاسيون خرجت زيرو دونك هنايا كتكون ساليتي ليكزارسيس ديالك نشوفكم ان شاء الله في اوتر اكزارسيس واحد اخر ان شاء الله بحال ان شاء الله نخدموا فيه الترابيز ولا شي حاله واحده اخرى شكرا على المشاهده الله يعاونكم